تلاقي في تيمشي في بليس طيب هذا اللي يكون فيه هذاك الباقي كيمشي لاش بليس تروا تيكون لاصق مع هذا 4 هاد ثلاثه كيمشيو لاماس حيت ديما كنعرفوا لا سوبس هي اللي كتمشي لاماس والدغان هو اللي كيمشي بليس. دابا علاش عندي الدغان هنا عندي السوكس الدغان هنا الدغان السوكس صافي هنا السوكس الدغان هادي كتسمى لاكري لا كوموند لاكري صافي. الوغ هنا بيان سور هنا لا سوسي هنا كيكون الكورون طالع باغ اكزومبل هاد الكارت هادي غتكوموندا من هاد السيركوي انتيغري وهاد الكارت ديال هذا غتاليمونطا من هاد السيركوي انتيغري. باغ اكزومبل غيكتبوا لي هنا دي اش ولا دي ال يعني اللاو يشاد مع لاماس اش بلس صافي. الوغ هنا اش غيديروا موبيل ال وغيخرجوا لي هنا باغ اكزومبل بلس 5 فولت بلس 5 فولت هي اللي غتمشي لي اس بي هي اللي غتمشي لا سميتو الفونتيلاتور هو اللي غتمشي بليزيور سيركوي انتيغري. الوغ هادي بهاد 5 فولت واش اليمونطي ديال باغ اكزومبل اليو اس بي عندي فيه 8 بغات انت تركب ليا بزاف ديال لي كلي وهذا يعني هنا ما غاديش يخدموا لي. الوغ هنا باش يخدموا خصو الكورون خصو يطلع باغ اكزومبل يولي عندي 6 امبير وهنا خارج عندي باغ اكزومبل ملي امبير يعني هاد المونتاج بوش بولاش دار امبليفيا كورون بعيا بان لا كانت لا شارج كثيره راه فيه الكفايه 6 امبير راه فيها الكفايه صافي. وهنا كذلك ديما 4 ديال لي باد غادي البلس في بلس في اي هي 19 فولت هنا 3 لاصقين عاود هنا 4 شادين وهنا غادا بوبين وهنا غتخرج ليا 3 فولت باغ اكزومبل حتى هنا عندي 6 امبير هنا 3 شادين وغادي لاماس لا غير جايه هنا ولا غير ديال هذا جايه هنا باغ اكزومبل هنا حتى هنا غنكتبو دي اش دي ال هادشي غنشوفوه في لي شين. الوغ هذا موسفيت وهذا موسفيت صحيح. الوغ هنا توجور 4 هما الدغان لا سوكس لا غري 3 4 هما الدغان لا غري هي اللي بوحدها ولا لا سوكس الدغان السوكس غري الدغان السوكس غري. الوغ غري هي لا كوموند هي اللي كتكون بوحدها وهاد السيركوي هذا اش قلنا الا بغينا ناخذ لي بوينتاس نعبروا فيه خصني نعبر في الان والميت ما نعبرش في الكاب. اذا الكاب اش غندير باغ اكزومبل هادو مازال ماشي مشكل كتعبر كاب وتحرك سي ولا شي حاجه درتي شي موفيز ميزور اوتوماتيكمون غيضرب لك اشنو غيضرب لك هاد الريزيستانس. مي هنا شي واحد الا كيعبر في هاد لي سيركوي اللي كيتكومونداو باغ لي سيركوي باور اش غيدير غيصوتي هذا السلام عليكم شويه صافي اش غيصوتي لنا هذا يعني الريباراسيون كتكون ساهله كتولي ريباراسيون صعيبه كتولي خصك تحيد سيركوي وتبدلو فهمتيني. يعني هنا باش ايفيتيو هادو لي سيركوي صغار تما خصنا نتعلمو كيفاش نحيدو كيفاش نردوه صافي. يعني هادو شنو هو الفرق بين هاد لي دو موسفيت وهاد لي كاتر موسفيت هنا شنو الفرق؟ هادو ما كيتكومونداوش يعني نو كوموند ولكن هادو سون كوموندي باغ سيركوي موسفيت هادو كيتكومونداو سيركوي موسفيت يعني هادو ممنوع نشانتي عندك شي واحد حيت كاين اللي كيصحاب دابا موسفيت اي موسفيت غندير ليه شانت حيت اش قلنا هنا هذا دير ليه شانت هذا تا هو تقدر دير ليه شانت خصها تخرج 19 فولت شحال تيموان ولكن هذا لا شانتيتي راه مشكل راه خصها 3 واحد السيركوي عندي هنا كيتسمى داك الايو غادي تفرقع صافي حيت هو علاش كيتامونطا الكلوروفيليترون ولا تشانتي هذا تصور تشانتي هذا اليو اس بي خصها تخرج منها 5 راه تخرج منها 19 اش غيطرى ديك اليو اس بي ديك البوله كتشعل ليموني غتولي تشعل صفر يعني ضروري خصو يتبدل السلك صافي. يعني لي سيركوي اللي كنديروا لهم الشانت هما هاد صافي حتى ديال الباتري حتى هو كيدخل ديس ويخرج ديس صافي. هادو هما اللي غنشانتو هادو ما كيتشانتاوش هادو كيتبدلوا هادو الا كانوا بان باغ اكزومبل كان هذا اون بان
راه يحبس لك لاليمونطاسيون. ما تجيبش 3.3 منين ما كان. ها 3.3 ها اللي كيعطيني 3.3 ها هو اللي كيعطيني. ديما هو واش عندي هنا 3.3 صافي. راه ديال الدخله ديال لاليمونطاسيون ما نهضروش على داكشي. لا دابا 3.3 راه من هنا غادا و 5 فولت غادا من هنا فهمتي. هذا هو الاصل ديال 3.3 و 5 شي كاع ديك 3.3 كدور في البيسي لا كارت مات ديال البيسي بورتابل جايه من هذا السيركو هذا صافي. اشنو هما لي ريفيرونس ديال هذا السيركو قلنا؟ ماكس اي اس ال بي سي ال تي بي اس تي ال بي كيو صافي. هذا هما لي ريفيرونس اللي معاهم. ولكن السيد الا تضرب الموسفيت ديال 3.3 ما يبقاش شحال تيمون. هذا انا كنضرب تيمون ولكن يتبدل ولا يتشان التيمون كامل. ديال البدري ما يشعلش. يتشان شي دابا كان عندي لي تيمون طافيين راه مشكل عندي في هنا. خصني نجي هنا نعرف واش كاين عندي السن واش عندي 3 فولت. يعني الا لي تيمون ملي كيشعلوا من هذا السن هذا هو ديال لاليمونطاسيون برانسيبال يعني الرئيسيه. الا كان عندك مشكل في هذا السيركو سوا ما اليمونطيش سوا نضرب شي موسفيت حداه ولا ما اليمونطيش هذا الموسفيت فهمتيني اش غيطرا ما يشعلش ليا لي تيمون ما يشعلوش ما غادوش كله ما يشعلوش تيمون كاملين الكورون ما يخرجش واش كاين غير واحد في البيسي ما كيكونش شنو هو ثلاثه سيركو بور واحد لا ديال البرانسيبال واحد اللي هاد الواحد هو اللي كيخرج 3.3 و 5 حتى واحد وكاينين وحدين اخرين كيخرجوا 1.5 ديال الباريط. كاين واحد اخر كيخرج باغ اكزومبل 1.2 البروسيسور. كاينين وحدين اخرين ولكن اللي كيعطيك 3.3 و 5 فولت هو هذا الوحيد. وهذا هو اللي كيعطي 3.3 اللي غادي للسويتش ديال الشعيب هو اللي كيشعل لي تيمون هو هذا. يعني هذا الا نضرب ماشي بحال لابارتي هذه تيمون اتان يعني كيقول لك بان البيسي ما دايرش فيه الضوء ما دايرش فيه شنو كاع لي ديسيد السيركو دو باور يعني باور يعني راه غادي ها باش نعرفوا الربعه اللي كيكونوا حداه ها خصنا نديرو الصونات ونبقاو نقلبوا شنو باش نعرفوا داك لي مونسفيت ديال الباور ديال المونسفيت. غادي تحاول تشوف لي بوبين. هاد لي بوبين واش عندك 4 ديال لي سيركو وجوج ديال لي بوبين. الا بانوا لك بان عندك 4 ديال لي سيركو 4 ديال لي سيركو واحد والسيركو باور وجوج ديال لي بوبين عارف هذاك هو السيركو باور. السيركو اللي عمرنا خصنا نعرفوا ها جامي باغ اكزومبل راه غادي نديرو هاد لي ميزور دابا غنديرو دابا باغ اكزومبل هذا عندي كوندو ضروري يدير لي كونسيكتور ان كوندونساتور سيراميك سيتادير il faut jamais mesurer au niveau de cette il faut mesurer au niveau condensateur céramique. Si tu trouves la tension au niveau de condensateur céramique, c'est-à-dire le circuit il est alimenté. Par exemple, les témoins éteints. Les témoins éteints, t'as fini. Alors automatiquement, خصني vérifier la partie de l'alimentation. Soit si tu mets la batterie, on va vérifier la partie. Si tu mets le chargeur, je vais vérifier cette partie-là, dépendant de la source d'alimentation. هنا درت الباتري غادي نعبر على واش عندي 10 فولت 10 فولت في اي اللي هي 10 فولت. ملي غادي نعبر هاد البوينترز اش غادير خصني نعبر في الموسفيت هنا واش عندي باغ اكزومبل هادو سون دي بوينترز هادو اللي فين خصني نعبر بالفولت متر. الو غندير لكم هنا تي بي هنا تي بي سيل دو لا ماس بيان سور بينا هنا بوينترز تي بي يعني هادشي اللي خصنا نعبرو في كلاسيون صغير تي بي هاد لا بوبين لا سورسي ديال لا بوبين هو سي ان بوينترز باش نصاوبو ليا وهاد لا سورسي ديال لا بوبين سي ان بوينترز. بيان سور حنا غادي ناليمونتيو لونطري هنا وغادي نعبرو في هاد السيركو هذا تي بي نعبرو في هاد السيركو هذا تي بي وفي la sortie de la sécurité sont des pointers. Il faut mesurer avec tension continue. Bien sûr, nous avons plus ou moins, on va mettre quand on, à la partie continue.
je vais utiliser le premier point test, deuxième point test, troisième point test. Parfois, quelques circuit power vont alimenter chez nous. Alimenter nous. وهاد لي مونسفيت هما اللي ماليمونتيني وهذا شتي هذا تا هو تما ها دابا ساهله شي هاد سيكو باور غالبا في لي كارت ديال لي بيسي بورتابل غالبا كنلقاه اليمونتينو الوسط كاينين جوج ديال لي مونسفيت كيتاليمونطاو الوسط حيت هذا محتاج شي كورون جديد فهمتي كيتاليمونطاو الوسط صافي يعني ديزاف هي كاينه عاوتاني ديزاف غالبا وبارفو كنلقى واخدين لي لاتونسيون من الثاني واخدين لي لاتونسيون من الثاني ولكن هاد لي مونسفيت لو بروميير مونسفيت و دوزيام مونسفيت سون اليمونتي با في ان في بلس بحال صافي سوا لقيت من هنا وهنا ليسونسيال هو في لي بوبين لا لقيت 3.3 لي 5 فولت انديكو لاليمونطاسيون برانسيبال الى اون بون ايتا مزيان باش نعرف ديك لاليمونطاسيون ديال الدخله اللي كتشعل لي تيموان خدامه وسي لقات 3.3 و5 فولت صافي وغادي نعطيكم تعاونوا بالانترنت باغ اكزومبل شي واحد تلف باش ليه داك السيركو باور اش غيدير يخدم بالانترنت الوغ اجيو بالنسبه لهذا باين لينا ساهل اجيو تشوفوا معايا هنا شوف السيركو باور ما خداماش ها هو السيركو باور هو هذا ها دو موسفيت ديال 5 فولت و دو موسفيت ديال 5 فولت يعني هنا باين ياك لاحظتوا هنا باين صافي نديرو دي جروب باش نشوفوا صافي نعبروا في هاد لا دابا لا غتعبر في هاد لي كوندو هاي هاد لي كوندو ديما لا لي كوندو مارون شي مارون تعبر في هاد لي كوندو سي تي تروف 19 فولت سيتادير سيركو باور اليمونتي او ميم طون غتمشي ليا لي بوبين خصك تلقى في هاد لا بوبين لا سورتي 5 فولت ولوطخ تلقى فيها 3.3 فولت هذيك عندي بان السيركو باور الي اليمونتي باغ اكزومبل في هاد لا كارت سهله ولكن دي كارت اخرين ما غاديش تلقاه فهمتي يجيك صعيب ولكن هادو الناس اللي غيخدموا في لي بيسي بورتابل راه مع لابيتود غيولي يشد ها هو السيركو باور مع لابيتود فهمتيني اللي غيخدم في لي بيسي بورتابل فيكم هنا غادي يولي هادشي غيولي عنده معروف فهمتيني هو خصو يعرف هاد لاباس بان هاد لاباس راه هي اللي كتشعل لي ليد هي اللي كتشعل الساروت هي اللي كتشعل كلشي فهمتيني ولكن مع الاكسبيريونس غيولي غيديرها ولا غيقراها الريفيرونس غيبان لي هذا السيركو بلا ما يقرا يقول لك ها هو السيركو باور لان علاش مع التجربه يعني هادشي كلشي تجربه صافي راه دوزيام جروب صافي دابا كيشعلوا لي لا قبل ما يشعلش ولا تشعل دوزيام جروب